بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل معاكم جولة جميلة جدا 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 في السوق. طبعا يا جماعة ده السوق بتاع بلطيم، مدينة بلطيم، محافظة كفر الشيخ. ده السوق بتاعنا يوم الخميس. فان شاء الله انا رايح معاكم كده السوق النهاردة. طبعا يا جماعة أول مرة أروح السوق أصلا لوحدي وأصور وكده، فإن شاء الله هنقدر إن احنا نصور لكم فيديو جميل جدا جدا جدا. فتابعوا الفيديو للآخر. بسم الله ما شاء الله يا جماعة، زي ما انتم شفتوا كده السوق بتاعنا ده يا جماعة من أكبر الأسواق اللي شفتها في المحافظة كلها. بسم الله ما شاء الله. فدلوقتي كده هندخل سوق الطيور وهصور معاكم وأعرفكم الأسعار واحدة واحدة. بسم الله ما شاء الله. أنا الأول كده يا جماعة عملت لكم فيديو مجمع في الطيور كلها اللي انا شفتها في السوق يوم الخميس اللي انا كنت فيه ده. وفي الفيديو هعرفكم كل نوع وسعره لوحده. فتابعوا الفيديو للاخر، ان شاء الله هتستفيدوا جدا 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 وهتعرفوا الاسعار. عشان يا جماعه الناس اللي عاوزه تجيب بط رمضان او فراخ لرمضان او اي طيور، ان شاء الله الاسعار اللي هقولها لكم ديت هي اللي كانت متوفره يوم الخميس اللي انا رحت فيه السوق. بسم الله ما شاء الله. الطيور كانت جميله جدا جدا جدا. بس انا كنت رايح يا جماعه اصور طيور، ما كنتش رايح ان انا اشتري طيور. فعجبني برضو طيور مختلفة، بس ما عرفتش اشتريها عشان انا كنت رايح اصور، ما كنتش رايح اشتري. فان شاء الله برضو انتوا هتشوفوا الفيديو لو عجبكم هنعمل منه سلسلات مختلفة وهنعمل فيديوهات كتير جدا في الاسواق. دلوقتي بقى هدخل اعرفكم كل نوع والسعر بتاعه. هنبدأ كده بالبط. البط يا جماعة انا يومها لقيت بط بغالي اللي هو المولر ده. بسم الله ما شاء الله. اسعاره برضو كانت مرتفعة شوية. الاسعار دلوقتي زادت عشان الناس اللي بتجيب بط رمضان. فالبط المولر ده يا جماعة كان سعره اللي هو كان في اول الفيديو، مش البط ده، كان سعره من 20 جنيه ل25 جنيه. وده بط فرنساوي كان سعره من 12 جنيه ل15 جنيه. ده برضو بط مولر، بس دي كانت بطة عمر يوم واحد. كانت البطة من 13 جنيه ل 15 جنيه. الاسعار دي برضو ما كانش غالية قوي او زي ما احنا كنا بنسمع عن اسعار البط المولر في الايام ديت، لانه مرتفع جدا عشان الناس اللي بتجيب بط رمضان. وده بط برضو كانت الست او التاجرة اللي بتبيعه كانت مربياه لعمر معين اللي هو طلع الريش بتاع الحلال ده وجابته تبيعه. بسم الله ما شاء الله. ده برضو بط انا حاولت ان انا اصور لكم على قد ما اقدر. برضو بيتباع اللي هو البط الفرنساوي او البكيمي او الخضاري. ودي برضو فراخ يا جماعة. دلوقتي هندخل في اسعار الفراخ. الفرخ ديت عمر مثلا 12 يوم 15 يوم. طلعت الريش كده بان الديك من الفرخة ب الفرخ ب 12 جنيه ل 15 جنيه برضو في الحدود ديت. ودي فراخ كده التاجر اللي كان بيبيعها برضو كان بيبيعها يعني بالكيلو كده. وده كان ديك كده يا جماعة هندي كان موجود في السوق فقلت اصوره لكم. ودي الفراخ البيضة كانت بتبقى موجودة بكمية كده الراجل بيبيعها. الكيلو كان يومها ب36 جنيه. ودلوقتي هندخل في اسعار الحمام. بسم الله ما شاء الله. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة دي ده كان تاجر برضو بيبيع حمام. كان معاه سلكة حمام كاملة كده. كان فيها بقى حمام هزاز وحمام رومي زي ما انتم شايفين كده وحمام كريزليات. وكان في برضو حمام بلدي في القفص قدامكم زي ما انتم شايفين كده. كان الاسعار مختلفة. وده كان معاه ديك برضو هندي كان بيقول لي الديك ده ب 300 جنيه. انا ما اشتريتش الفراخ الهندي قبل كده وما اعرفش اسعارها، بس هو قال ب 300 جنيه فقلت برضو اعرفكم السعر. وده حمام هزاز يا جماعة. بسم الله ما شاء الله. طبعا اي غاوي حمام او اي حد بيربي حمام او اي طفل بيحب الحمام بيحب الحمام الهزاز. حمامة جميلة جدا وحمامة شكلها جميل جدا في المكان. ودي برضو حمامة كانت موجودة كده. وده بقى يا جماعة اللي انا كنت عاوز اجيبه فعلا وندمت ان انا ما جبتوش، اللي هو الوز. انا عمري ما ربيت الوز اصلا في حياتي، بس كنت عاوز ابدا تربيته بس ما رضيتش اجيبه لان الوز بيحب يجي في بداية الشتاء واحنا خلاص داخلين على الصيف. فان شاء الله ما رضيتش اجيبه يعني، وهجيبه ان شاء الله من بداية السنة الجاية او ممكن اجيب. وكان سعر الوز يا جماعة من 60 جنيه ل 75 جنيه. وده ارانب. الارانب ديت كانت جميله جدا برضو عجبتني وممكن اجيبها الاسبوع الجاي لو رحت ان شاء الله ممكن اشتري ارانب. الارانب دمت كانوا 6 ارانب. الارنبه منهم او الارنب منهم كان عامل 65 جنيه. وكان في عامل برضو 70. كان وزنهم جميل جدا. كان بيوصلوا ل 2 كيلو و2 كيلو وجرامات.
وكان الراجل والله فضل يحلف عليا ان انا اخدهم، بس انا ما كنتش رايح ان انا اشتري، كنت رايح ان انا بس اصور واعمل جولة في السوق كده واعرف الجو اللي في السوق واعرفكم الاسعار وبس، وما رضيتش اشتري. ممكن نروح يوم تاني ونشتري. وده كان الرومي. الرومي ده يا جماعة الصحبة بتاعته او الست اللي بتبيعه كانت بتقول لي الرومية منهم من 25 جنيه ل30 جنيه. وكان برضو في غنم وماعز، وكان في برضو بقر وجاموس وكده. السوق بتاع بلطيم ده يا جماعة فيه اي طيور او اي حيوانات هنلاقيها فيه، وعلى مساحة كبيرة جدا، بسم الله ما شاء الله. وهو ده الفيديو بتاعي النهاردة، كنت حابب فيه اعرفكم الاسعار. خدتكم في جولة سريعة كده في السوق. انا عمري اصلا ما كنت رحت السوق قبل كده لوحدي، بس قلت ان انا اتشجع واروح السوق واعمل لكم فيديوهات واعرفكم الاسعار وكده، عشان الناس اللي عاوزة تجيب بط رمضان وكده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.